اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الفتاح. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فإنك إن شئت تجعل الصعب سهلا يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني ويقيني بك، فأنت أرحم الراحمين. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا نورا في القلب وزينة في الوجه وقوة في العمل. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو نزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تلهمنا النجاح والتوفيق في الامتحان. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفضيحتين الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، اللهم يا رازق السائلين، اللهم يا رازق السائلين، يا أرحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، ويا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم
ورب السماوات السبع ورب العرش العظيم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. أصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. اللهم سخر للأرزاق والفتوحات كل ساعة وهون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راغبون. اللهم يا مسبب الأسباب يا فاتح الأبواب يا سامع الأصوات يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب افرجها عن كل من ضاق به الحال. قولوا آمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.